تلاوت کیږي نو باندې ٹھیک دی جی احترام سره ٹھیک او دی. بیا به دعا کیږي. ٹھیک دی جی بالکل صحیح. الله کریم په ټول باندې رحم وکړي، تاسو ته خدای جزا خیر راکړي. احترام سره، ادب سره، سنت مطابق داسې کار مونږ نه شي سنت خلاف وشي. شیخ صاحب نه دی کړی جی، الله دې په موږ نه کوي. الله پاک دې سنت مطابق تلاوت کیږي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. ما شاء الله.